خيب المنتخب الجزائري لكرة القدم هذه المرة آمال العديد من متتبعيه ومحبيه، سيما بعدما أن تدحرج إلى المرتبة 50 في ترتيب الفيفا و11 إفريقيا، هذا بعدما حافظ على الريادة عربيا وإفريقيا لفترة طويلة. ورصدت فرقة كلامكم هذه المرة آراء الشارع الوهراني حول الموضوع. تبان لي باللي لو كان يخدموا بولادنا أحسن. يوجد في النهر ما لا يوجد في البحر. حنا عندنا les clubs الله يبارك كذا، ومن بعد ما نتهموش باللبن هذو تاعنا. لو كان نمشوا للدواوير بالك نلقوا احسن ملاعبيه نلقوهم بالك على برا، يسكن على برا. 82 نهار اللي طلعنا كلاسينا يعني مليح وطلعنا la coupe du monde وكل شيء، باش بال local تاعنا بولادنا عشينا، رجعنا العالم قلبناه. واليوم راك تشوفي، انا تبان لي من الاحسن الرجوع الى الاصل الفضيلة، نولوا نهتموا بالدار خير من اللي نبقوا كل خطره نشروا من برا ونضيعوا الاموال. هما كلاسين في المرتبة 50 parce que ما لعبوا والو وما داروا والو. وشابين نقول لك خويا ما فرحوناش هاد الخضرة، من ديغراداو direct شويتاو هاد الخضرة، ماشي ديغراداو شويتاو، خاطر كانوا مكلاسين premiers في العرب وفي l'Afrique و je pense 11 ولا 10 في le monde، بعد لقاو روحهم في 50، اسمها هادي c'est une chute directe، راك فاهم؟ كرة القدم complet مازال ما لقاو 10 كيما بلومي، الاخضر بلومي، هذه هي اللي نقولها لك اختي. كيما هذاك سليماني حاوز، تشكيل غير حاوز علينا، جيب لنا جواره ملاح وعندهم ال niveau يلعبوا على الاعلام، يلعبوا قلب ماشي يلعبوا على الدراهم، صاي فهمتيني اختي؟ بلاد مازال مادام كاين les grands فهمت صوالح البطولة تاعنا parce que علاه الروح ما كانش، الروح تاع الروح القتالية تاع البلاد ما عندهمش، يلعبوا باردين كيف فاهم اختي؟ وكانوا كيما كانوا زمان بكري كانوا يلعبوا على ال drapeau وعلى القلب، دروك راهم باردين، راهم يلعبوا كيما قلوبهم باردة كان والو. هذه هي المرتبة تاعهم، هذه هي بقيت 50 وتزيد تهوت ثاني تزيد، parce que كانوا في واحد الوقت كانوا مرتبه لاباس بها، حسبوا رواحهم لحقوا وصلوا، بصح ما داروا والو، قتلونا غير les promesses، نديروا ونجيبوا ونعملوا ونفعلوا، ما كانوا والو باردين.